السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن الفلوس وتاريخ نشأتها وأشكال الفلوس على مر التاريخ ونشأة الدولار الأمريكي والمراحل اللي مر بيها. خلينا نبدأ. في البداية، المال هو أي شيء محدد للقيمة وفي نفس الوقت مقبول كثمن لسلعة أو خدمة أو حتى سداد دين. وبمعنى تاني، المال هو ما يعتبر عملة قانونا داخل دولة معينة. وقبل وجود المال تم استخدام أشياء متعددة كوسيلة للتبادل التجاري، زي المواشي والحبوب والودع والخرز والمعادن النفيسة. والمال بيعتبر جزء من التاريخ البشري، وده لأن معظم الأبحاث بتقول إن عمليات التبادل التجاري في العصور القديمة كانت بتتم بما يسمى بعقود التجارة الحجرية أو ما يعرف بالمقايضة. وفي الفترة دي السلع هي اللي كانت الثمن، فكانت عمليات البيع بتتم ببيع سلعة مقابل سلعة أو سلعة مقابل خدمة، زي إني أعطيك فأس حجرية مقابل إنك تساعدني في ري أرضي الزراعية مثلا. ولكن عمليات المقايضة من عيوبها إنها بتاخد وقت طويل، لأنه لو كانت الصفقة اللي بيني وبينك إني أعطيك فأس حجرية مقابل إنك تساعدني في ري أرض الزراعية، فهنا لازم يكون الطرف الثاني عنده اللي هيساعدني بيه في ري أرضي الزراعية، وفي نفس الوقت يكون محتاج الفأس الحجرية. ولكن في الحالة العكسية، وده بإنك ما يكونش معاك اللي هتساعدني بيه في ري الأرض الزراعية، بالإضافة لأنك مش محتاج الفأس الحجرية، فده هيؤدي لأن الصفقة ما تتمش، وبالتالي هدور على شخص تاني يكون محتاج الفأس الحجرية وفي نفس الوقت يكون عنده اللي هيساعدني بيه في ري أرضي الزراعية، أو إن الصفقة هتتغير. ونتيجة لصعوبة نظام المقايضة، الصين من أكثر من 1100 عام تحولت من الأدوات الحقيقية والأسلحة كوسيلة للتبادل التجاري، واستخدمت نماذج مقلدة لنفس الأدوات الحقيقية ولكن على شكل قالب برونزي. وبعد كده تحولت لاستخدام أدوات معدنية على شكل دائرة، وكانت الأدوات المعدنية اللي استخدمتها الصين هي البداية الفعلية للنقود المعدنية. وعلى الرغم من أن الصين هي أول بلد استخدم العملة النقدية، إلا أن أول دولة سكت العملة المعدنية هي إمبراطورية ليديا، وهي اللي بتقع في تركيا حاليا. وقصة إمبراطورية ليديا مع صك العملة النقدية كانت في سنة 600 في عهد الملك إلياتس، واللي قام بصك أول عملة نقدية. والعملة النقدية وقتها كانت مصنوعة من الإلكترون، وهي خليط من الذهب والفضة، وتم ختم العملة النقدية بصور توضح فئات العملات. والعملة دي أدت لزيادة تجارة إمبراطورية ليديا الداخلية والخارجية، وده خلى إمبراطورية ليديا أغنى بلد في آسيا الصغرى. وفي التوقيت اللي بدأت إمبراطورية ليديا استخدام النقود المعدنية، الصين تحولت لاستخدام الأوراق المالية. أما بالنسبة للأوروبيين فاستمروا في استخدام القطع النقدية لحد سنة 1600، وده طبعا راجع لاستحواذهم على المعادن الثمينة من المستعمرات التابعة ليهم عشان يحتفظوا بأنهم يصكوا المزيد والمزيد من النقود المعدنية. وبعد كده بدأت البنوك في استخدام الأوراق النقدية بدل من النقود المعدنية. فكان من الممكن إنك تاخد الأوراق المالية للبنك وتبدلها بقيمتها من القطع النقدية من الذهب أو الفضة. وكمان الأوراق المالية وقتها كان ممكن تستخدمها في إنك تشتري البضائع أو تبيعها زيها زي الفلوس أو النقود الحالية. وأول عملة ورقية تم إصدارها كانت عن طريق حكومات المستوطنين بشمال أمريكا، وده كان راجع لأن الشحنات بين أوروبا والمستوطنات كانت بتاخد وقت طويل، وده سبب نفاذ النقود مع المستوطنين بسبب توسعهم في عملياتهم التجارية. وعشان ما يتمش الرجوع لنظام المقايضة المعقد، الحكومات الاستعمارية بالمستوطنات استخدمت ما يعرف بسند الإقرار بالدين كعملة للتبادل التجاري، وأول مرة تم استخدامها في كندا ومستعمرة فرنسا سنة 1685. وفي حالة تانية الجنود في المستعمرات استخدموا بطاقات اللعب وصنفوها فئات ووقعوها من المحافظ عشان يستخدموها كنقود بدل من النقود المعدنية. وبكده سند الإقرار بالدين واستخدام بطاقات اللعب للتبادل التجاري هم دول أول صور لاستخدام الأوراق المالية. والانتقال لاستخدام الأوراق المالية بدل من النقود المعدنية زود التجارة العالمية وأنشأ أول سوق للعملات، عن طريق أن البنوك والطبقات الحاكمة كانت بتشتري عملات دول أخرى لاستخدامها فيما بينها للتبادل التجاري. وفي فترة التوترات بين أمريكا وبريطانيا وصولا لاندلاع الثورة عام 1775 ظهرت عملة جديدة تعرف بالعملة القارية. والعملة القارية تم اللجوء ليها عشان الدول المتحاربة تقدر تمول نفسها في الحرب اللي دايرة بين أمريكا وبريطانيا، والدولتين أصدروا العملة القارية من غير ما يلتزموا بغطاء الذهب أو الفضة، وده سبب تضخم كبير أفقد العملة القارية قيمتها. ومدة التضخم اللي سببتها العملة القارية فضلت قرن عشان يتم التخلص منها. وبالنسبة لأمريكا، العملة القارية وحالة التضخم اللي نتجت عنها كانت هي الطريق لإصدار ما يعرف بالدولار الأمريكي، وده كان عندما تم منح الكونغرس الأمريكي صلاحيات دستورية
عشان يصك النقود المعدنية ويحدد قيمتها. وبالفعل في عام 1788 أسس الكونغرس الأمريكي نظام نقدي وأنشأ الدولار كوحدة رئيسية للمال، ووقتها الدولار الأمريكي كان بيعتمد على معيار الذهب والفضة. واستغرقت أمريكا 50 سنة عشان تتخلص من النقود المعدنية الأجنبية المنافسة في التداول، وفي سنة 1800 رجعت أمريكا لطباعة الأوراق النقدية، ولكن من غير ما تلتزم بغطاء الذهب والفضة، فده أدى لتداول الأوراق المالية بأقل من قيمتها الإسمية. وطبعا الدولار مشاكس من قديم الزمن، ففي فترة إعادة بناء أمريكا كان موجود جدل بخصوص ثنائية المعدن لمرجعية الدولار، واللي هي الذهب والفضة. فكان البعض بيستخدم الذهب لدعم الدولار، والبعض الآخر بيستخدم الفضة لدعم الدولار. والمشكلة دي تم حلها في سنة 1900 بتبرير قانون معيار الذهب، وأصبح الدولار بيتم تبادل قيمته بالذهب. ولكن في سنة 1971 خرج الدولار من معيار الذهب، وبكده أصبح من الممكن إصدار الدولار بدون الالتزام بتوفير غطاء من الذهب للدولار اللي بيتم إصداره. وأكتر الناس وقتها كانت بتعتقد بأن خروج الدولار في إصداره عن معيار الذهب هيوصل بالدولار لنفس مصير العملة القارية اللي تم إصدارها بدون توفير غطاء الذهب ليها. ولكن ازدهار اقتصاد أمريكا دعم قيمة الدولار وحافظ على مكانة وقيمة الدولار، وهي دي كانت تاريخ نشأة النقود وصولا للوضع المالي الحالي. ولحد هنا الحلقة خلصت. ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الفيديو. وإذا كنت مشترك عندي بالقناة ما تنساش اللايك والشير، وإذا ما كنتش مشترك عندي بالقناة فاشتراكك يدعمنا لتقديم الجديد والجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.